هسه هاي هي ابو علي، الى رهمنا ان شاء الله. ان شاء الله نمشي. هاي اليوم ويا اعز اصدقاء. الله يحفظك ابو علي، اخ عزيز. استاذ ضرغام، استاذ ليث. الله يحفظك. هذا النصر، من كنت مولاه فهذا علي المولاه. هذا بالنجف، نجف الاشراف، مدينة القديمة. هاي كانت كلها مقبره ليث، هاي كانت كلها مقبره. ادري بيها، ملحق عليها. كانت هنا هاي مال السوق ووسخه والريحه ذيك. لا، سراديب هنا كانت قبل، ما تتذكرين؟ تولي هسه تتنفس النجف. متنفس. الله، خلينا نشوف. مرقد السيد محمد باقر الحكيم، وهذا جامع الشاكري، نجف، نجفنا، نعيش نموت ورجعنا نجفنا. دخيلك يا علي حميها نجفنا. وين مسلم؟ راح يوقف سيارته لغاية. ايه، طبيت هنا انا. طاق مال الولاية. الله، شنو هالجمال هذا؟ شنو هالجمال؟ شنو هالجمال يا ربي؟ الله. من كنت مولاه فهذا علي مولاه، اللهم والي من والاه وعاد من عاداه، وانصر من نصره، واخذل من خذله، وانصر شيعته، والعن على من ظلمه. اللهم عجل لوليك الفرج. حلوة، كلش حلوة. بالنهار بالشمس شلون جوها يخبل. هاي اللي هسه من الناس شهرين، هاي ورا القبور مو هنا العوائل.